السلام عليكم. هذا ترفاس من الشام، من سوريا، يسموه حدائق الشام، يسموه كمأة سمراء ممتازة. كما نقولوا ترفاس أكحل كما نقولوا حنايا، يسموه blanc truffles. وهاني نهز لكم واحدة ونجربها لكم. المهم باش تشوفوا، ما تقولوش مش ترفاس، ولا يقول لي واحد مش ترفاس ولا قد تمسخر ولا. ها هو، بصح حبوا رقيق صغير. ها هو، نحطه في الطبسي ومن بعد ناكلو ونقول لكم شنو حال عليه. ها هو. مليح، تشوفوا فيه ترفاس عادي. المهم كي ما يعودش كيما تاع البلاد، تاع البلاد يعود احسن، وان شاء الله جينا في البلاد احسن. السلام عليكم.